باشا شغل لنا. انا مشتاق لمين؟ شو شعوري وصار عمري 22 سنة؟ أشعر بالنضج صراحة. جاي النضج بعد شوي. على فكرة كرهانتك قد ايه من 10 كرهنتيني عشان عارف تعامل على هذا الأساس. ماشي. شو شعوري انا مترشح لجائزتين؟ بعيوني لمعت جوائز. يعني بعتقد انه احنا وصلنا لمكان هيك صرت ما كتير خايف من بكرة، بما انه عندي انتو صراحة. خايف من بعد بكره انت حاسس؟ بعد بكرة ممكن في وجهة نظر. التالي كانت دق انا كمان. حلوة. ايه بتجنن. طايرة كانت. ما فيني اقول قد ايه حلوة. اسألهم ما يخبروا حدا. انا بحتفل تاني يوم من عيد ميلادي، يعني بمر عيد ميلادي بكتئب، بعد بيوم بحتفل، يعني مو اليوم بكره بحتفل، بس هلا ما حنحتفل باليوم خزانة تقريبا يعني. متى ال track اللي جاي؟ ما يعني ما بعرف، ما في توقيت معينة، بس منه بعيد. الألبوم كتير قريب. ماشي؟ وانت؟ جاي الشامي بعد شوي حبي. بشرفك. بلكي بناخذ صورة معه. أو بالسيارة ما بعرف. والله كم دقيقة؟ لا لا مش باينين. كفي. قصدك نظارات باينين؟ لك لا. لا، لا، مش مبينين عليك. كمل كمل عادي. lenses مبينين. بعد بحرمة؟ لا لازم يكون بعد بحرمة. مزبوط. هيك شيء حلو. مهضوم. بس صار الالوان بس. ايه اكيد، بس مو اكيد الالوان. مو ايه ازرق لانه الالوان اسود وابيض حيكون. ايه كثير حلو. اصلا الكيك ماشي؟ كيك بعد بعد شوي. بعد شوي. كيك بعد يومين. تعالوا. بس حفلة تحديد مولود هيك. يا الله. ايه هيك والله. والله. الله يعدمني اياك. لا لا ما في هيك شيء، هات لشوف، قبل شوي كنت عم دقق بالموضوع. لا لا لا. هات لك لشوف. بعرف بعرف، بس هون اعطيني دقيقة. تنشال؟ لك هات. لا لا اكيد لا. ايه دقة جبرني ربك. هاي. ما صار شيء. ما صار شيء. شو تغير؟ لقوا الفرق. خلينا نلاقي الفرق. كنا عم نمزح بين بعضينا. عاملين مسابقة، شو الفرق؟ ماشي. صاير غليظ، الله يعزك. bro انا حماداتي كثير بيحبوني. ايه واضح. حدا بقى بحربة؟ شامين ريحة تكريم. للأسف إني برشي حبي. منيحة؟ حبيتها؟ لا لا. بتعل. فاجئك أنا حبي. حبيبي. كانوا يسموني أب علي هضامة وأنا صغير. ابو علي. أبو علي، تغيرت على كبر. شو بتخبرونا؟ تخبروني؟ ليه دايما بتفتح لايفات بأوقات الغلط؟ لأنه الغلط مني. حلوة؟ الله. لا كمان مرة. مرعب ولا؟ فايز عم بيطلع مني فنان؟ شوي. كاتب ملحن؟ ممكن. مؤدب. بتشجعوني؟ انا طبعا بشجعك. لأنه بيي ما شجعني. ويل ويل. الله يصلحه. يا رب. كم كاسة شاي بتشرب باليوم؟ Good question صراحة. حبيز. فاجأتني. لا. فاجأتك كمان مرة. عم فاجأتني. بفوتك كثير اشياء. لا ذبحني. تشاو. منيح اني ما بدخن على ال live انا. فكرة هيدا ازبط شيء. اني ما بدخن على ال live غلط. اذا في شيء منيح بال live هو انك الله يعدمني اياكم. مش كثير يعني، شوي يعدمني قول إياكم. امين. لا عابرة. قال بيقول لك مدير اعمالي ما بده يزيد عليك، بس صوت الارجيله كثير طاغي. وطي صوت الارجيله، انا اسف اني فضحتك وطي غسان. صوت الكون شوي. وطي اسحب شوي شوي. كيف الواحد اسحب ممكن شوي. يوطيها مثلا؟ هات هات لعلمك. فوق نفخ ما فوت ماشي؟ فوت نفخ. فوضنا. لا حلو والله جرب. انت برشلوني ولا مدريدي؟ خي فؤاد. برشلونة اكيد. اعطيني اللي من عندك. بعتقد مين؟ مين اقوى؟ برشا. لانه انا ما اخر مره سمعت بهدول الاسمين من كثير زمان استاذ، كنت كثير صغير. شوف حاليا الريال. انا مع برشلونه، بس هن هلا حاليا اقوى ريال مدريد. حاليا اول الريال. ريال. انا ريالي. لا. بس حبيبي برشلونه ماشي. انا ما عندي حبيب. انا حبيبي هنا. يا عصفورة بيضة لا بقى تسألي. الدخنة اللي طلعت من تمك هي من البرد. بتجنن. هي دقوه. ابطال دقوه. ابطال حماداتي انا. حدا بقى بحلبة؟ ما حدا سمع السحسوح. ما حدا سمعه. شو شعورك انا جاي على حفلتك؟ كثير مبسوط. اي حدا منكم بيكون بحفلتي انا حكون مبسوط صراحة. اهلية محلية كلياتنا 10 12 الف بني ادم على قدنا يعني، منك بتعرف شيء؟ لا نقعد دويرة. فيني انزل اقعد بالنص بالحفلة اذا بدكم. حلوة؟ اعطيك كمان. شو بتقول لحماداتك هي السنة؟ الله يديمكم. حسيت حالي عم حاكي ابي. الله عرفت؟ الله يديمك يا حجي. الله يخلي لنا اياك يا رب. الله يخلي لنا اياكم. امتى حتتجوز؟ Good question. اخذنا فكرة. طيب اخذنا فكرة. نرجع بكره نحن. ما بعرف، ما بعتقد قريبا يعني. انا من العراق كلش نحبك، انا من سوريا كلش نحبكم. يقبرني ربكم ورب العراق والدولمة و شو كمان ذكرني، وبلاد الرافدين كلها. دمي. شو صار كثافة دانك؟ تاخد شوي من زيت خروع. شو هي؟ هي جديدة لأنه بدلت الوصفة، أنا أعطيهم وصفة من قبل وصفة. بس هلا مبدل الوصفة. تاخد من هذا الزيت وبتحط على الأماكن الفارغة مثل مخك. حلوة؟ هي جديدة. أنا آسف، ما قصدي أتنمر عليك، تعال تتنمر علي، ما فيك تتنمر علي. يحط حسبتين. حسبتين؟ حسبتين على ليمون. جنن. حسبتين بس أي شجرة؟ شجرة الحسبتين معروفة. حلوة. والله. جنن. انا برشح. لا لا، قبل شو قلنا؟ قبل ما يعيش. شو سر انك حليان زيادة؟ فلتر؟ لا لا جد، بس حط فلاش بخلقتي. انا ما بحط فلتر، ال live ما فيه فلتر. فول فولت. انا بنت على فكرة، خيي منيح عرفت. رايقة. هذا بدهم ياخذوا الضحكة على فكرة يحطوها بكل مطرح. ما تخليني اضحك هي الضحكة، منعوني. خلص كل ما ضحكت بأرجع. عم تعيدها كمان، عم بعيدها. انه فاتح ال live حدي bro، انت قد ايه بتحبني؟ Big fan. حد عم يحضر ال live. اخذنا فكرة. بس كار احسن ما عمل هيك. هذيك قتالة هذيك. بعد احسن يعني طبعا. هذيك تطور قتالة. ما شاء الله. Bro، ماذا اهم ماذا؟ ماشي؟ ماذا؟ ايه حمص. سمبوسة هيك. ماذا اهم الاشياء التي يفعلها حسان غير الاخراج؟ اذا بتقدر تحزر؟ المشكلة اني بقدر احسن. بالله قلي. ايه قلي قلي. رفقات البطاطا شو بك؟ بطاطا ايه صح، كثير طيبين. يا جماعة في واحد أول حرف من اسمه حسان، حالكم حرف واحد بس. هو رفيقي، ما حالكم شو بيشتغل، بس مخرج. صار عزمني شي 10 مرات، كلهم فخاد ببطاطا، ولا مرة، ولا مرة شي تاني بالعالم. بس حبيت أعطيهم فكرة عنك يعني. بس طيبة. طيب. والله العظيم إنه بيعرف يطبخها مزبوط، بس ما بيعرف يطبخ غيرها أساسا. ماشي؟ شو أكلت اليوم؟ طبخت رز ببازاليا. باشا قال لهم قد ايه طيبة. يعني انا اسف امي بس اطيب من طبخك بصراحة. أمه وابنك نزل. شو رايك يا ابو جنيس؟ اوه رعب. انا بصراحة كثير حبيتها. انت ما دقتها لسه. قبل ما ادوق. حبي قوم دوق. يلا لجوع انا من جوع. يلا. كثير طيبة. انا اليوم طبخت كوسة بلبن. شكرا على المعلومات العامة، ميرسي. رح تعمل حفلة بالمغرب ان شاء الله. انا رح تعزم. بتشرف. هلا اهم شيء نحن بالفترة الجاية انه عنا البوم كتير حلو قريبا حينزل، متنوع جدا، فيه موسيقى شرقية وفيه موسيقى غربية وفيه شيء كتير رومانسي وفيه شيء كتير هادي وفيه شيء كتير صاخب. ألبوم بكل الأنواع تقريبا. وعنا حفلة بقطر 11 الشهر هاد، وعنا حفلة بدبي مع سلطان الطرب جورج وسوف بدبي، وعنا بترون، وعنا أعياد بيروت. So الفترة الجاية عنا كتير اشياء نحتفل فيها، ومرشحين للجائزتين خبرتكم عنهم اللي ان شاء الله وبنتمنى انه يكون لنا حصة فيهم لهدول الجائزتين. تكا. حلو والله مش قادر. ما بقى ماشي ما هي كنت عم سلم عليهم. وينك ليه ما عم تجي؟ والله ف عنا كتير اشياء نحتفل فيها بالفترة الجاية. طبعا الحمد لله اهم الاحصائيات على تيك توك وعلى الانستغرام بتقول انه الجمهور المصري منه مقصر على جميع الاصعدة، وانا بالنسبة لإلي خدني حققت نجاحات فظيعة، واللي كان بدي اياها. ارتفعت 90 مرتبة بقوائم بيلبورد ارابيا. ف فتنا عمر ال 22 بأفضل طريقة ممكن اتخيلها بحياتي، وهذا إذا كان في حدا له فضل فيه فهو انتو وأنا. وأنا وباشا. هذا عن انه خدني المليون كم ساعة اجا؟ أول مليون؟ 4 5. لا أقل، لنا شي 3 ساعات. 3 ساعات ونكزة. والله. الحمد لله رب العالمين. ف نحن بفترة ذهبية الحمد لله رب العالمين. منيح مالك حرامي الضحك. ما تيجي مصر والله من عيوني. ما انا احبك. والله من عيوني، لانه انا بموت عليكم وبموت على الفول والطعمية. شو كمان؟ والكشري. اوه الكشري. والكبدة. والكبدة؟ اللي هي الجيجر. الاسكندراني. الجيجر. okay. هي. بس اهم شيء هضامتكم. ويقبرني ربكم. وان شاء الله بالفترة الجاية حنزور مصر. هاي اشتقت لكم انا. بخير ربك. انتوا ليش هيك كتار؟ بتوتر انا. رجعوا 1000. يعني ما قصدي انه ترجعوا 1000، بس 18000 بني ادم بيوتروني صراحة، ما عم بقدر اخذ راحتي. فالحمد لله رب العالمين. اليوم في منان لا كيسي ليسي في منان. يا الله، في فنان منكم وفيكم وابنكم، من بلاد الشام، من سوريا، قادر انه يحقق هاي النجاحات وهاي الارقام فضل من رب العالمين. وان شاء الله المستقبل حيكون فيه اشياء احلى من هيك واوسع من هيك ان شاء الله. قالوا لي مترجح ومنان. حلوة. أنا حزين. صراحة بصارحكم بشغلة، أنا بس يجي عيد ميلادي بكتاب ما بفرح. إذا بيهمكم الموضوع. خلص سكر live، اخذنا محتوى. على فكرة انتوا صايرين انانيين كثير. ايه بس عم خبركم. ليه بتكتئب؟ لأنه ببطل في يقول إني عم حقق كل هالنجاحات بعمر ال 21. بصير بعمر 22 بتفرق. منيحة؟ يا الله. دقة. تفضل. والله العظيم مبرر قوي. قوي كثير. ذبحتني. عبود انت دايما مكتئب، خزان حزان. أنا صاير مشكلجي؟ لا يا حارة، لا يا حمادات، أنا أكثر واحد مسكين بالعالم. لا بقرب على حدا، لا بحكي على حدا، لا بطلع على الإعلام بشلي على حدا، ما دخلني بحدا، عم بقدم اللي علي وهي. بس عموما أنا فتحت لإلكم إنه أنا فخور بالإنجازات اللي صارت هي السنة. جائزة أفضل أغنية لسنة 23، الأربع خمس هتات خلال سنة واحدة، مئات ملايين المشاهدات، مليارات على هاشتاج اسمي على تيك توك. قدرنا نفوت لكل بيت، قدرنا نحصد محبة كبيرة فضل من الله بعفويتنا وببساطتنا وبطبيعتنا وبدون ما نتغير وبدون ما نغير، مثل ما نحن. فبس حبيت لكم انه انا مبسوط وممنون لكم، وانه انا فخور بكل شي صار، ومستمتع ومتحمس للسنة الجاية ونشوف شو حنعمل. وبداية هاي السنة فيها كتير اشياء حلوة، اللي هي انه نحن مترشحين برضه لجائزتين حلوين، وبرضه نحن منزلين اغنية عم تحصد نجاحات. وشو في كمان نجاحات بنساهم كتر ما كتار صراحة. لازم نبلش نقيد على ورق والله. ما على اللون وجو. نسيت شو في كمان نجاحات صراحة. وأنا بحبكم كتير وضلكم بخير. وخلص رايح عشان ما تضلوا تقولوا لي بعك بحربة. و بحبكم قد الدنيا وحب وحنان، والله يديمكم. وجاي الحجي بعد شوي دقة.